دايما كنت بسأل نفسي هو انا لما جيت كندا هنا هي دي خطوه كنت انا محتاج اعملها ولا انا عملتها عشان اسباب يعني انا ما اعرفهاش. وفي الحقيقه تقريبا الله اعلم اكتشفت ان هي اسباب انا ما كنتش عارفها، بس واحده واحده بدات اتعرف على الاسباب دي. والحقيقه الاسباب دي يعني اعتقد بيمر بيها ناس كتير او ناس كتير بتفكر فيها، لان انا قريت كتاب من كام يوم تقريبا لخص لي شويه حاجات من الحاجات دي. هو انت ليه على طول بتبقى عايز تعمل حاجه صعبه؟ ليه على طول عايز توصل لحاجه انت لسه ما وصلتلهاش؟ ليه على طول بتبص لحاجه مش في ايدك؟ طبعا يعني ده غير ان ده الطموح ومش الكلام ده، لكن في اسباب محدده وعلميه وواقعيه اتقالت في الكتاب ده. هقول لكم على يعني هم 10 اسباب، بس النهارده هقول لكم على 3 اسباب بس منهم. بيقول لك اول سبب خالص وهو فكره الندره. على طول مرتبط في اذهاننا ان الحاجه النادره دي حاجه كويسه. فانت مثلا لما تيجي كندا او لما تحقق حاجه انت مش عندك، فدي كده يبقى معنى كده ان انت معاك حاجه مش مع حد تاني. زي مثلا اللي معاه ذهب، اللي معاه الماظ، اللي معاه مش عارف ايه. هو على طول احنا مترسخ في اذهاننا ان دي حاجه من الحاجات الكويسه. تاني حاجه وهي فكره ان هي هتخليك سعيد. في العصر اللي احنا عايشين فيه هو عصر مش رأسمالية، عصر اللي هو ان انت على طول بتبقى عايز تشيل حاجات وحاجات زي كده. على طول في مترسخ، او هم عملوا في اذهاننا حاجه اسمها واتس نكست. ايه الخطوه الجايه؟ ايه الحاجه الجايه اللي انت هتعملها؟ فعلى طول الانسان بقى شايف ان هو لازم يعمل حاجه تانية. خلاص انا ايه الخطوه الجايه اللي انا هعملها؟ يعني انت مثلا خلصت ثانوي العام، طبعا لازم تدخل كليه، دي سهله، دي مش محتاجه حاجه. بس بعد ما خلصت كليه ايه بقى الخطوه اللي انا عايز اعملها؟ الناس الطبيعيه زمان كانت تروح تشتغل موظف وحاجات زي كده، لكن مع التطور اللي حاصل بقت على طول فكره انت هتشتغل موظف وهتعيش موظف وهتعيش تحت سيطره مش عارف مين ومش عارف ايه. لا، انت لازم تتطور ولازم تعمل حاجه. فانت على طول متخيل ان انت يعني لما تعمل حاجه مختلفه هتبقى حاجه سعيده، فتروح تعمل بيزنس خاص تخسر فيه تنجح فيه. ما بقولكش انجح ولا ما تنجحش، او مش هو ده الموضوع، بس على طول بتبقى انت شايف ان الحاجه اللي انت هتعملها اللي هي مش في ايدك هتبقى حاجه كويسه، ممكن تنجح وممكن تفشل وحاجات زي كده. تالت حاجه من الحاجات اللي بيتكلموا عليها فكره المقارنه. على طول الناس بتقارن ما بينها وما بين الناس التانيين. يعني واحد مثلا جه كندا، طب انا ليه ما اجيش كندا زيه؟ واحد عنده عربيه حلوه، طب انا ليه ما يبقاش عندي عربيه حلوه زيه؟ واحد مخلص دراسه كويسه، ليه ما يبقاش زيه؟ واحد عنده مش عارف بيت عامل ازاي، ليه ما يبقاش عندي زيه؟ فدايما المقارنه دي بتخلينا على طول ان احنا حاسين ان دي حاجه احنا محتاجين ان احنا نعملها. بس دي كده 3 حاجات من الحاجات اللي هم من 10. هم طبعا حاجات حلوه جدا واعتقد ناس كتير بتمر بيها. عايزك تقول لي في الكومنتس، هل انت بتمر بحاجه زي دي؟ هل في حاجه انت حاسس ان انت عملتها في حياتك او انت عملتيها في حياتك لغايه دلوقتي وهي حاجه حلوه مش حاجه وحشه بالمناسبه، بس حاسين ان هو لو ما كنتش عملتها ما كانش هيحصل حاجه؟ يعني اللي هو مثلا انا محتاج اجيب حاجه بتقشر البطاطس ب 50 طريقه، بينما انت كنت زمان طول عمرنا بنقشرها عادي. لكن احنا على طول بقى جوانا ان احنا عايزين نعمل حاجه جديده، لان دي حاجه هتفرحنا، دي حاجه هتحسسنا بالسعاده. بس الفيديو الجاي ان شاء الله هبكمل لكم على بقيه الحاجات اللي الناس بتتكلم عليها. لكن لو عجبكم الفيديو ما تنسوش تعملوا لايك ليه، تعملوا شير لاصحابكم يتفرجوا عليه، وتكتبوا لي في الكومنتس هل دي حاجه فعلا بتمروا بيها ولا لا. النهارده احنا في فانكوفر، لسه مخلص شغل في عماره الشغل بتاعتي قدرا، دي اللي جيت وصلت تحتها. وبس كده، اشوفكم على خير، خلي بالكم على نفسكم، يلا سلام عليكم ورحمه الله.